الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن علم القرآن خلق الإنسان خلق الإنسان علمه البيان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان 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 والنجم والشجر يسجدان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان والسماء رفعها ووضع الميزان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان تطغوا في الميزان ताबी है ताबी है ألا تطغوا في الميزان تطغوا في الميزان ताकि भी आवाज आना तो की भी आना ألا تطغوا في الميزان تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان आपका कौन है निकला وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام والأرض وضعها للأنام आवाज निकलती बादशाह थोड़ा जोर से पढ़ो ना فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام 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 والحب ذو العصف والريحان والحب ذو العصف والريحان عين निकला والحب ذو العصف والريحان والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار خلق الإنسان من صلصال كالفخار दो गलतियां हुए खा काफ صاد خلق الإنسان
الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار देखो नून में गुन्ना होना है, जानना नहीं पढ़ना है, जानना बोल के नहीं, जान वखलक़ल जान्न मिन जान्न वखलक़ल जान्न मिन मारिजिन मिन नार فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين رب المشرقين ورب المغربين مجهول नहीं पढ़ना معروف رب المشرقين ورب المغربين رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم صدق الله